ولكن حيت نقولوا ستوكي نشدو هذيك لا دوني و تنستوكيوها فاش في الميموار، حيت الميموار هو فين يكون لو ستوكاج. دونك باغ اكزومبل au lieu de mettre LDA دياز 43 دياز قلنا هو بحال قلتي ايميديا، لا دوني تناخذها ايميدياتمون، هذا تيسمى لو مود دادريساج ايميديا. غنديرو اس تي ا ولا اس تي ا غادي نديرو عوض ايميديا غادي نديرو هذيك غادي نديرو باغ اكزومبل لادريس اللي بغينا نحطو فيها هاد لا دوني 43، غادي نديرو اس تي ا نشدو هذيك لا دوني باغ اكزومبل كانت هاد 43 وغادي نديرو اس تي ا غادي نكتبو اس تي ا وغادي نحطوها في لادريس باغ اكزومبل نديرو 40000 وهنا نديرو دولار. دونك كما قلنا بغينا نديرو اس تي ا غادي نستوكيو هذيك لا دوني اللي كاينه في لاكيميلاتور، غادي نشدوها وغادي نحطوها في هاد لادريس 4000. فالليكزومبل ديالنا باغ اكزومبل 4000 ريبريزونتي با لادريس بليس 1، وهاد لو سونس اللي كان هنا كون فو فوايي كان هنا حيت بغيتو تكون اس تي ا غادي تقلب لو سونس، غادي نشدو هاديك 43 غادي نشدوها وغادي نحطوها في لادريس 40000 وغادي تولي هنا. هذا هو الفرق، حيت نقولوا ال دي ا شي شارجي لاكيميلاتور ا باغ شي دوني، وحيت نديرو اس تي ا سي ستوكي هذيك لا دوني اللي كاينه في لاكيميلاتور ا وغادي نحطوها في لاكاز ميموار اللي عندنا تو سامبلومون. مانتونو حيت عرفنا هاد quelques instructions اللي هضرت، ما هضرناش على كلشي ولكن هضرت على لي instructions qui va nous permettre de bien comprendre les modes d'adressage existés. حيت نهضروا لي مود d'adressage هو بحال قلتي لا ميثود différentes méthodes qu'on va utiliser pour manipuler هاد لي instructions هنا كامله، بحال قلتي بزاف الطرق باش نمثلوا هاد لي instructions qui nous permettent d'exploiter هاد الميموار ديالنا. Donc le mode d'adressage permet c'est l'ensemble des méthodes qui nous permet de représenter comment manipuler les données ديالنا. Donc on va commencer par le mode d'adressage اللي باين وسهل، وهو le mode d'adressage اللي هضرنا عليه وخا كنا انتيسيبي ولكن ماشي مشكل. دونك غنبداو بلو مود دادريساج ايميديا هو اللي درناه. هذا لو مود حيت نقولوا لو مود دادريساج ايميديا يعني نشدو لا دوني ديريكتومون وتنحطوها في هذيك البلاصه اللي بغيناها، وتكون ديستانغي با دياز، حيت تشوف ال دياز عرف لو مود دادريساج ايميديا. دونك غادي نشدو كوم اون افي بريسيدامون ال دي ا دياز 43 غادي نشدو هذيك 43 هي اللي ريبريزونط لا دوني، on va le stocker directement dans notre accumulateur. comme vous voyez عندنا اسيدي هاد لا دوني 43 اللي كاينه في هاد لادريس. حنا مثلا on s'en fout de l'adresse, ce que nous concerne, ce qu'on va prendre ici la donnée qui est 43 et qu'on va le stocker dans l'accumulateur A. On va écraser ce qui est précédent, par exemple AA غادي يتكرازا وغتجي هاد لا دوني 43 وغادي نحطوها في l'accumulateur A. Ça s'appelle le mode d'adressage immédiat. On connaît toujours le mode d'adressage immédiat par هاد لو سامبل، هاهي immédiat بهادي دياز، حيت تشوف هاد دياز عرف راسك انك في le mode d'adressage immédiat tout simplement. دابا غادي نشوفو le deuxième mode d'adressage, c'est le mode d'adressage étendu. حيت نقولوا لو مود دادريساج étendu هاد لو مود دادريساج étendu بحال قلتي هرس لينا ديك القاعده اللي تناخذوا ديريكتومون لا دوني. ديما شفتوا في المود دادريساج ايميديا تناخذ ديريكتومون لا دوني. دابا لا ماشي ديريكتومون تناخذوا لا دوني، خصنا هو الاول نعرفوا فين بلاصه فين ادريس كاينه، فين ادريس باغ اكزومبل هنا ال دي ا شي ما كايناش ما كايناش هاد دياز عندنا هنا 21 سي او représente l'adresse
ولا كاز ميموار اللي كاينه فيها هذيك لا دوني اللي بغينا ناخذو. وغادي نديرو واحد ليكزومبل كون فا بيان كومبروندر كومون سا سباس لي شوز بوغ لو مود ادريساج ايطونجي. ها نتوما غادي تفهمو مزيان لو مود ادريس. عندنا ال دي ا دولار 20 2006 21 سي او. ou bien حتى نديزينيو تنعرفو هاد المود ادريساج ايطونجي تنديرو ال دي ا ou bien سيبيريور 21 سي او. دونك هنا كيما تتشوفو لاكيميلاتور ا ماشي خدينا لا دوني 21 سي او وهي اللي حطيناها في لاكيميلاتور، لا 21 سي او هي لادريس فاش كاينه لا دوني. تنمشيو ل 21 سي او لا كاز ميموار 21 سي او، تنمشيو ندخلو لداخل ديال هاد لا كاز ميموار تلقاو واحد لا دوني. باغ اكزومبل لا دوني اللي كاينه في الداخل ديال هاد لا كاز ميموار هي سي 5. غادي ناخدو هاد سي 5 ها نتوما كيما تشوفوا وهي اللي غادي نشارجيو بها لاكيميلاتور ديالنا. تو سامبلومون il faut prendre les choses d'une manière simple, il ne faut pas compliquer les choses, c'est très simplement. Quand vous regardez, lorsqu'on a dit LTA dollar 21 CO, on a chargé l'accumulateur A par la donnée pointie par cette case mémoire. La case mémoire 21 CO pointie sur la donnée C5 و C5 هي اللي بغينا نشارجيو بها l'accumulateur A. دابا توضحت لينا امور. عندنا دو مود ادريساج. الاول هضرنا عليه ايميديا تنعرفوه بدياز، وعندنا لو مود ادريساج الثاني هو اللي ما تكون فيه دياز وتنديرو فيه لا كاز ميموار اون 6 بيت. une remarque très importante sur 16 bits on met le mode d'adressage étendu. غيجي واحد لو مود ادريساج هو الانفيرس. ما تلقاوش باغ اكزومبل هنا تشوف لا دوني سيغ 16 بيت غادي في لاكاز في دولار غادي نديرو 8 بيت وغادي يطرح لينا اشكال كيفاش. ها نتوما غادي تشوفوا هذا لو مود ادريساج ديريكت. ها نتوما لو مود ادريساج ديريكت. نتوما كون فو ريغاردي ال دي ا دولار 37 شتي تلاحظوا كاين غير 8 بيت ما تلاش عندنا ديك 16 بيت اللي كانت في ايطونجي. كيفاش دابا القضيه غادي نديرو باش تولي عندنا 16 بيت؟ هذا هو الاشكال اللي غادي يطرح علينا. نرجعو نتفكروا عقلتوا على هذاك لوغيزيس دو باج اللي كنا هضرنا عليه في الاول. هذاك لوغيزيس دو باج حنا نرجعوا ليه. اش كنا قلنا عليه؟ هذا لوغيزيس دو باج بيرمي دو كونيتر لا باج فاش كاينه ديك لا كاز ميموار، وهذا لوغيزيس دو باج هو لو ريبريزونط لو بوا فور ولو بوا فور ديال هذيك لا كاز ميموار. دونك هاد لو بوا فور وغازيد عليه هذاك لو بوا فيبل اللي كاين عندنا دابا في هاد ليكزومبل عندنا. هانتوما ترونسفير ريبريزونط لو بوا فيبل ديال لا كاز ميموار. غادي نمشيو لاسيدي لهداك لوغيزيس دو باج. هانتوما لوغيزيس دو باج اللي كنا هضرنا عليه غادي نلقاو بوا فور. غادي نشدو هذاك لو بوا فور ونلصقو معاه. هانتوما نلصقو مع لو بوا فيبل. يلا غادي يعطينينا لا كاز ميموار لي بوينتيه اللي غادي نلقاو فيها لا دوني كون فا لو ميتر دون نوتر اكيميلاتور تري سامبلومون. دونك بشويه عنينا عندنا ال دي ا غادي نشارجيو ديما نقولك غادي نشارجيو لاكيميلاتور ا بار لا دوني بوينتي بار l'adresse du poids faible 35. Donc on a besoin de poids fort pour connaître l'adresse totale qui est de 16 bits. وفين غادي نلقاو هذاك لو بوا فور ترجعوا ديما لو ريجيس دو باج وهو اللي غادي نلقاو فيه هاد لو بوا فور. باغ اكزومبل دون نوتر اكزومبل لو بوا فور دون نوتر ادريس دي 4. غادي نديرو لا كونكاتيناسيون ديال لو بوا فور ولو بوا فيبل غادي نلقاو دي 4 37 وحيت لقينا دابا لادريس ميموار تو سامبلومون غادي نلقاو لا دوني كون فا لو ميتر دون نوتر اكيميلاتور. سي تري سامبلومون il faut pas compliquer les choses. مزيان دابا ولا عندنا تروا مود ادريساج. عندنا لو مود هضرنا على لو مود ادريساج ايميديا، لو مود ادريساج ايطونجي، لو مود ادريساج ديريكت. دابا نهضروا على لو مود ادريساج اندكسي.
عقلتو على هاديك لي بي اكس ها انتوما